مرحبا الفيديو هذا اسمه افيكس d'un vecteur. يلا نبداو بune définition. Soit m et n deux points d'affixe respectifs zm et zn. Le nombre complexe zn moins zm est appelé l'affixe du vecteur mn et est noté a2f de mn ou zmn. كما شفنا في الفيديو اللي فات كل بوان في البلان عنده افيكس. تو في الفيديو هذايا كل فيكتور في البلان عنده افيكس زاده. النوتاسيون نتاعو يا a2f de mn ou zmn. كيفاش نحسبوه لافيكس هذايا؟ هو لافيكس نتاع الفيكتور نتاع البوان الثانيه الا البوان الاولى. دونك zmn ايكال zn moins zm. زد ان نعوضوها بالافيكس نتاعها، معناتها نعوضوها بالنومبر كومبلكس نتاعها، وزد ام كيف نعوضوها ومن بعد نحسبوا اللي باش نلقاوه هو لافيكس نتاع الفيكتور ام ان. يلا نتعداو نشوفوا دو بروبريتي. الفيكتور ام ام بريم ايكال فيكتور ان ان بريم سي سولمون سي لافيكس دو فيكتور ام ام بريم ايكال لافيكس دو فيكتور ان ان بريم. فاش نستحقوها الحكايه هذه؟ مثلا يجي يقولك مونطري كو لو كوادريلاتير ام ام بريم ان بريم ان est un parallélogramme. دونك شنو نوريو باراليلوغرام؟ لازم نوري الفيكتور هذا قد الفيكتور هذا. شنو نمشي نعمل؟ جوست نحسب لافيكس نتاع الفيكتور هذا ولا نحسب لافيكس تاع الفيكتور هذا. كيفاش تحسب هذا؟ هو زد ان بريم موان زد ان، نحسبها نشوفها قداش. لان نحسب زد ان بريم موان زد ان نحسبها نشوفها قداش. كي نلقاهم قد بعضهم اوتوماتيكمون لي دو فيكتور سون ايغو. دونك ام ام بريم n prime n est un parallélogramme. يلا نتعداو نشوفو دوزيام بروبريتي. لافيكس نتاع الفيكتور الفا فوا ام ام بريم بلس بيتا فوا ان ان بريم، بالطبيعه الفا وبيتا دو ريال، ايت ايكال شناهي؟ الفا فوا لافيكس دو ام ام بريم بلس بيتا فوا لافيكس تاع الفيكتور ان ان بريم. دونك لهنا الالفا لهنا الافيكس تقسم على 2، معناتها نجمو نقسموها لهنا ولي ريال نجمو نخرجوهم على برا. يلا نشوفوا اكزامبل زيدو نفهمو بيه الحكايه. ناخذوا 4 بوان هنا A B C et D. لافيكس نتاعهم A moins 3i ZA, ZB égale moins 2 plus 2i, ZC égale à 4i et ZD égale à moins 3 plus i. يلا توا نحسبوا لافيكس نتاع الفيكتور AB كيف ما شفنا في الديفينيسيون. كيفاش نحسبوه هذايا؟ هو بيدو لافيكس نتاع البوان الثانيه الا لافيكس نتاع البوان الاولى. دونك ZAB هي ZB moins ZA. ZB هي moins 2 plus 2i و ZA هي 1 moins 3i. قدامها موان، دونك هذايا باش تولي moins 1 plus 3i. هاو كيما نشوفوا قدامنا moins 2 moins 1 تعطيني moins 3 و 2i plus 3i تعطيني 5i. يلا نتعداو نحسبوا توا زد 2AB moins CD. كيف ما شفنا هنا في الدوزيام بروبريتي، دونك تولي هي بيدا 2 فوا ZAB moins ZCD. ZAB حسبناها هي moins 3 plus 5i، دونك تولي 2 فوا moins 3 plus 5i. وهذا ZCD شنو هي؟ ZD moins ZC. مادام قدامها موان دونك تولي moins ZD plus ZC. يلا نمشي جوست نعوض 2 فوا moins 3 تعطيني moins 6، 2 فوا 5i تعطيني 10i، moins ZD اللي هي هذا دونك بالموان تولي plus 3 moins i، هاو كيف ما نشوفوا لهنا، plus ZC اللي هي 4i دونك زدها 4i. يلا moins 6 زيدها 3 تعطيني moins 3، ولهنا 10 و 4 تعطيني 14، نحي منها 1 تعطيني 13i. دونك الكل في الكل تعطيني moins 3 plus 13i. ان شاء الله يكون كل شيء واضح. يلا نتعداو لحاجه اخرى، كولينياريتي اي اورثوغوناليتي دو دو فيكتور. دونك في البارتي هذه باش نوري كيفاش نمونطري لي دو فيكتور سون كولينيير والا اورثوغونو. يلا نبداو بالاولانيه. لي فيكتور A B et C D sont collinières si seulement si ZAB sur ZCD appartenant à R. دونك لهنا ZAB نعوضها ZB moins ZA، هذايا ZD moins ZC، نحسبهم نحطهم سو فورم الجبريك ولازم نلقاهم appartenant à R. appartient à R معناتها لازم ما فماش البارتي ايماجينير جمله، داكوردو. ولهنا نفس الشيء نجم نعمل ZCD sur ZAB، مش كان ZAB على ZCD، معناتها تعمل هذه على هذه ولا هذه على هذه، المفيد appartenant à R. دونك لي فيكتور A B C D sont collinières. واضحه الحكايه. يلا نتعداو للثانيه كيفاش نوريهم اورثوغونو. لي دو فيكتور AB et CD sont اورثوغونو si seulement si ZAB sur ZCD appartient à IR ولا imaginaire pur. كالعاده كيما بكري نعوضوا الفوقانيه والوطانيه نعملهم سو فورم الجبريك ونلقاوهم imaginaire pur، يعني ان ريال مضروب فوا اي وكها. نتعداو نشوفوا ان اكزامبل نزيدو نفهموا بيه الحكايه اكثر. ناخذوا 5 points A B C D et E d'affixes respectifs ZA égale 1 moins 3i, ZB égale moins 2 plus 2i, ZC égale à 4i, ZD égale à 6 moins 6i, ou ZE égale à 5 plus 7i. Première question, montrer que les vecteurs AB et CD sont collinières. Ou deuxième question, montrer que les vecteurs AB et CE sont orthogonaux.
يلا نجاوبوا على البروميير كيستيون. لازم نوري اللي لي فيكتور ا بي اي سي دي سون كولينيير. دونك حسب ما نشوفوا لهنا كيفاش نوريهم دو فيكتور هذوما كولينيير. لازم نحسب زد ا بي على زد سي دي نلقاها ابارتيان ار، ولا نفس الشيء نحسب زد سي دي على زد ا بي كيف لازم نلقاها ابارتونون ا ار. يلا هاو لهنا باش نحسب زد سي دي سور زد ا بي. كي قداش زد سي دي هي زد دي موان زد سي، وزد ا بي هي زد بي موان زد ا. نمشي نعوض. زد دي اللي هي 6 موان 6 اي، وزد سي هي 4 اي، دونك تولي 6 موان 6 اي موان 4 اي. وزد بي هي موان 2 بلس 2 زي، وزد ا هي 1 موان 3 زي، دونك تولي موان 2 موان بلس 2 زي موان 1 بلس 3 زي كيف ما نشوفوا لهنا. يلا هنا عندي 6 وحده هذيك مريقله، موان 6 اي موان 4 اي تعطيني موان 10 اي، دونك كلها الفوق 6 موان 10 اي، لوطا موان 2 موان 1 تعطيني موان 3، 2 زي بلس 3 زي تعطيني 5 اي. كي نجيو نلاحظوا لهنا فما اون ريلاسيون ما بين الفوقانيه واللوطانيه. اللوطانيه كي نضربها في الموان 2 تعطيني الفوقانيه هذه، دونك شنو نعمل؟ نمشي نخرج من الفوق موان 2 اون فاكتور، تولي لي موان 3 بلس 5 اي، ولوطا عندي موان 3 بلس 5 اي. نعمل سامبليفيكاسيون فوق ولوطا تقعد لي كان موان 2. الموان 2 هذا سي ان غير، دونك مادام زد سي دي سور زد ا بي ابارتونون ار، يعني لي فيكتور ا بي سي دي سون كولينيير. نتعداو تو نجاوبوا على دوزيام كيستيون. نمشيو باش نحسبوا زد سي او سور زد ا بي. لازم نلقاها شناهي؟ لازم نلقاها ايماجينير بيور باش نجم نقول لي هما اورتوغونو. دونك زد سي او هي زد او موان زد سي، الثاني هي زد بي موان زد ا. اللوطانيه ديما حسبناها المره اللي فاتت، لقيناها معناتها في الكيستيون اللي قبل لقينا موان 3 بلس 5 اي. الفوق زد او هي 5 بلس 7 اي، وزد سي هي 4 اي، دونك عملنا 5 بلس 7 اي موان 4 اي. يلا نحسبوا. عندنا 5 7 اي موان 4 اي تعطيني 3 زي، موان 2 موان 1 قلنا حسبناها موان 3، وهذايا 5 اي امورها مريقله. بك نلاحظ هنا فما غولاسيون ما بين الفوقانيه واللوطانيه. الفوقانيه كي نضربها كلها فوا اي راك تولي 5 اي هي موجوده، 3 زي فوا اي تولي موان 3 اللي هي هذه. دونك شنو نعمل؟ نمشي نخرج الاي اون فاكتور من اللوطا، دونك تولي 5 بلس 3 زي سور خارج اي اون فاكتور تولي 5 بلس 3 زي. عندي 5 بلس 3 زي الفوق واللوطا، نعمل سامبليفيكاسيون تعطيني 1 سور اي. واحنا وقتها شفنا في الفيديو اللي فات 1 سور اي شنو نجبروا ردوها موان زي ديريكتومون. الموان زي هذا ايماجينير بور، دونك لي دو فيكتور سي او اي بي سون اورتوغونو. بي عندي رمارك لهنا، فرضا انت ما قول قايل ما فقدتش بها هذا كيفاش نخرج اون فاكتور. اش تعمل؟ تضرب الفوق واللوطا في الكونجوغي نتاع اللوطانيه. مو هكاك نكتبوا سو فورم الجبريك، تبدا عندي نومبر كومبلكس على نومبر كومبلكس اخر، ونحبوا نكتبوا سو فورم الجبريك. دونك لازم تضرب الفوق واللوطا في الكونجوغي نتاع اللوطانيه اللي هي موان 3 موان 5 اي. تضرب الفوق واللوطا تخرج لك موان زي، داكوردو؟ يعني حتى كما فقدتش بها كي تعمل في الكونجوغي تلقى الريزولتا اللي حاجتك به. وكهو ان شاء الله يكون كل شيء واضح، ويلا ملتقانا الفيديو الجاي.